من وين؟ انا من محافظة الانبار، من الرمادي السنيه. اواسي، جيت اواسي من الرمادي، اواسي الزهراء، لان عندي اثنين شهداء قتلوهم من داعش. اذا الحسين ابو الكل، لا ابو سني ولا ابو شيعي. جيت اطلب القي الجثث مالتهم، لان لحد الان ما لقينا جثث. فجيت اواسي الزهراء وبنفس الوقت انخي العباس. ان شاء الله. ياخذ حوبتنا من الدواعش ويرجعنا لبيوتنا، لان اخذوا بيوتنا، اخذوا اولادنا، وانا عندي اثنين شهداء اخذوهم وذبحوهم. امرأة من الرمادي جاية تواسي الحسين، يعني جيت اطلب مرادي واريد العباس يبين حوبتنا احنا كليتنا الاسلام. اكيد. مناشدتك للحكومة العراقية. خلي تحل مواضيعنا، كافي تعبنا، كافي تعبنا من الطائفية بين السنة والشيعة، واحنا اخوه. واني اول بارحه ولدي جم اثنيناتهم، عمر وحسام، وراحوا للزهراء مشي، واليوم رجعوا. من البارحة، من اول بارحه هم راحوا لكربلاء. اكيد. الحمد لله والشكر، ان شاء الله ما بيناتنا احنا فرق. ابد ما بيناتنا فرق، احنا لحمة واحد. ارجع واقول اني من الرمادي، وخلي يسمع الكل، وعلى عناد داعش، وغصبا ما عنا اللي يرضى واللي يرضى. اكيد. احنا سنة وشيعه ما بيناتنا اي فرق. أكيد. ويا ريت توصلون صوتي حتى يسمعون اهل الانبار احنا وين وصلنا، وان شاء الله ثلاث ارباعهم اهل الانبار، ثلاث ارباعهم لحد الان. وانا شفت هواية من الرمادي جايين من الرمادي مشايه للزهراء، يواسون الزهراء. وارجع واقول لكم اني ابني عمر من اول بارحه هو بالكاظم، وجيت مشي. لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا نستمد من هاي الذكرى ان الحسين حسين الكل وابو الكل. الكل وابو الكل. إيه. احنا ما نريد بيناتنا لا سنة ولا شيعه. اكيد. ولا كان ما جينا، واني نسيب اللي ذبحوه داعش شيعي، وبنتي سنية، وجنتي شيعية من الدورة. والحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر. ارجع واقول الحمد لله والشكر على كل ما كتب لنا الله به. لا فرق بين اعجميين او عربيين الا بالتقوى، هذا قول الامام الصادق عليه وأنا من السلام. البارحة مشي. اكيد. من البارحة من أكيد. الدورة جيت أكيد. مشي، كنت من اول بارحه للرمادي، من البارحة طلعت اني مشي من الدورة، والحمد لله ان شاء الله اكمل. اما اخ لك في الدين او نظير لك في الخلق، قول الصادق عليه السلام. ها هم اخوتنا من الرمادي ومن الفلوجه ومن كل انحاء العالم. الحسين ابو الكل، يا من بعده ومن تسمعون ولم تسمعون، ها هي بنت الرمادي.